طيب، إيش الحل؟ كيف نجذب الشباب إلى إنتاجنا بقوالب تناسب السوشيال ميديا؟ النشرات الجوية مثلاً. بما إن حضرتك اديتنا الأمان وطلبت اقتراحات مجنونة، ليه ما نقدمش مرة واحدة في اليوم نشرة أخبار غنائية موجهة للشباب؟ وعناوين واشرار بالمرة بنسويها مواويل. تقصد دماغنا الراب مثلاً؟ حسب طبيعة الخبر، يعني أخبار الطقس الكويسة يمشي معها الراب، لكن أخبار الأعاصير ممكن نقدمها بشكل أوبرالي يتناسب مع التراجيديا اللي فيها. فكرة رائعة. وكذا بتكون النشرات أكثر مشاهدة طول اليوم. لكن لازم نعمل بايلوت. يلا نبدأ فوراً. لو طبقت هذه الفكرة المجنونة يوماً ما سنطالب بحقوق الملكية الفكرية لها، لكننا بأمانة لن نكون أول من ينفذها. ففي العصور القديمة كانت الأخبار المهمة تعلن بقرع الطبول ويحشد الناس لسماعها باستخدام الموسيقى. وحين ورثت السينما الغنائية عرش المسرح الموسيقي بأشكاله واستفادت من فنونه، لم يعد غريباً أن نرى الأخبار المفجعة برفقة الموسيقى وبشكل راقص أحياناً. أنا ريتا خان وهذا برنامج عن السينما. سنتحدث في هذه الحلقة عن الأفلام الغنائية. عرفت الأغاني طريقها إلى الشاشة حين بدأ المخترع الأمريكي فورست لي تجربة إضافة عنصر الصوت إلى المقاطع القصيرة المصورة، فأنتج حوالي 1000 فيلم تجريبي قصير قام بتوثيق تجارب المسرح الكوميدي والغنائي. لم يكن نجاح التجربة كافياً لإقناع الاستديوهات الضخمة بالمخاطرة بإدخال عنصر الصوت إلى أعمالهم، لأن نجاح الأفلام الصامتة كان مرضياً بما فيه الكفاية. لكن كل ذلك تغير بفضل مغامرة استوديو وارنر براذرز في إنتاج فيلم بفقرات غنائية. أنقذت المغامرة الاستوديو بعد أن كان على وشك الإفلاس. بالمناسبة، لم يكن فيلم ذا جاسينج ناطقاً بالكامل، بل كان صامتاً يحتوي على فقرات غنائية، أشهرها تلك الخاصة بالمغني والممثل الكوميدي آل جولسون، والتي افتتحها بعبارة انتظروا فأنتم لم تسمعوا شيئاً بعد. كانت العبارة وعداً ونبوءة، لأن نجاح الفيلم ساعد في إخراج السينما من عهدها الصامت خلال عامين فقط، بعدما حققت أعمال مشابهة نجاحاً ساحقاً كفيلم لايتس أوف نيويورك الذي أنتج عام 1928، ليصدر استوديو MGM أول فيلم غنائي ناطق بالكامل بعدها بعام واحد. بعد فوز فيلم The Broadway Melody بالأوسكار عام 1929 بدأت المنافسة الغنائية الشرسة بين الاستوديوهات، لدرجة أنه في عام 1930 وحده أنتج 100 فيلم موسيقي. ومع نهاية تلك السنة كانت الجماهير قد ملت الأعمال الغنائية قبل أن يساهم الكساد الاقتصادي في زيادة الأزمة. ومع نهاية عام 1933 اعتقد الجميع أن نمط الأعمال الغنائية اختفى للأبد، لكن ذلك تغير بعد أقل من 6 سنوات بفضل آرثر فريد باعث أمجاد الأفلام الغنائية. استعان استوديو MGM بآرثر عام 1939 لكتابة أغاني واحد من أفضل الأفلام الغنائية في تاريخ السينما، ليحصل The Wizard of Oz على جائزتي أوسكار وتزداد بفضله نجومية جودي غارلاند. وبحلول منتصف الأربعينيات خصص الاستوديو وحدة إنتاج كاملة لآرثر فريد. قدمت الوحدة بعضاً من أهم الأفلام الغنائية في تاريخ السينما على غرار Singing in the Rain و An American in Paris،
واستمر آرثر في تقديم هذا النوع من الأعمال الناجحة والممتعة حتى آخر فيلم أنتجه عام 1960 Bells Are Ringing. ولأن دوام الحال من المحال، عادت شعبية الأفلام الغنائية لتخفت، فلجأت هوليوود إلى تحويل أشهر مسرحيات برودواي الغنائية إلى أفلام، كان أبرزها فيلم West Side Story الذي أنتج عام 1961. I feel charming, oh so charming. بعد 3 أعوام عادت هوليوود للاستعانة ببرودواي مجدداً، وقدمت فيلم My Fair Lady، وكان من بطولة أودري هاببرن وراكس هاريسون. لكن ذلك لم يعد نفس الألق للأفلام الغنائية كما حدث في الأربعينيات والخمسينيات، لتشكل السبعينيات فترة الانحدار لهذا النوع من الأعمال. لكن ذلك لم يمنع ظهور أفلام جديدة على غرار فيدلر أون ذا روف عام 1971، دون أن ننسى أحد أشهر أفلام جون ترافولتا وأكثرها شعبية، غريس الذي أنتج عام 1978. اختفت الأفلام الغنائية في الثمانينيات والتسعينيات باستثناء بعض تجارب ديزني الناجحة على غرار The Little Mermaid عام 1989، ألادين 92، The Lion King 94 و The Hunchback of Notre Dame عام 1996. لتعود الأعمال الغنائية الناجحة إلى الشاشة ولكن بعدد أقل، مما أثبت أن الفيلم الغنائي قد يتلاشى لكنه لا يموت. A beautiful sunset. Mist from the distant mountains. Colored lights in a garden. لا يمكن الحديث عن تاريخ الأفلام الغنائية دون المرور على فيلم Singing in the Rain الذي أنتج عام 1952. ليس فقط لما حققه من نجاح ساحق جماهيرياً ونقدياً، وإنما لأنه يدور في كواليس صناعة الأفلام في هوليوود أواخر العشرينيات، حيث يتم التحول من السينما الصامتة إلى الناطقة. في هذا المشهد نرى الأبطال وقد أطربتهم فكرة تحويل عملهم إلى فيلم غنائي، وبدأوا يغنون للصباح الجديد في واحدة من أجمل أغاني السينما. فيلم أيقوني آخر يلخص العلاقة بين السينما والغناء، The Sound of Music الذي أنتج عام 1965 وأخرجه روبرت وايس. العمل مقتبس من قصة حقيقية، أما البطولة فكانت من نصيب صاحبة الصوت العذب جولي أندروز، وذلك بعد سنة من حصولها على أوسكار أفضل ممثلة عن فيلم ماري بوبنز. Cream-colored ponies and crisp apple strudels, doorbells and sleigh bells and schnitzel with noodles, wild geese that fly with the moon on their wings. These are a few of my favorite things. رغم أن جولي أندروز لم تحصل على جائزة أوسكار ثانية، إلا أنها نالت جائزة أهم، وهي بقاء أغانيها راسخة في وجدان كل من شاهد الفيلم، مثل My Favorite Things، أكثر أغاني الفيلم دفئاً وبهجة، لأنها تذكرك في كل مرة تستمع إليها بأبسط الأشياء التي تجعلك سعيداً. مع بداية الألفية الثالثة عادت الأفلام الغنائية للظهور بنسبة أقل ولكن بجودة عالية. البداية كانت مع فيلم مولين روج الذي أنتج عام 2001 وحقق نجاحاً جماهيرياً مبهراً، رشح على إثره ل8 جوائز أوسكار، فاز منها بجائزتين فقط.
بعدها بعام لجأت هوليوود مجدداً إلى برودواي واستعارت مسرحية شيكاغو التي أخرجها للمسرح بوب فوسي مخرج فيلم كاباري، وقدمتها في فيلم مليء بالنجوم مع المخرج بوب مارشال الذي قدم فيلماً موسيقياً كبيراً استحق جائزة أوسكار أفضل فيلم، وكان أول فيلم غنائي يحصد الجائزة منذ عام 1968. في عام 2007 حدث العكس حين قدمت السينما فيلماً غنائياً منخفض التكلفة متواضع الجودة التقنية لكنه باهر الجمال وينتمي لمدرسة السهل الممتنع. استعارته برودواي بعد ذلك في مسرحية ناجحة فيلم وانس للمخرج جون كارني الذي يحكي ببساطة وعذوبة قصة حب لم تكتمل. عام 2012 ظهرت النسخة الغنائية لرائعة الكاتب الفرنسي فيكتور هوغو البؤساء، حيث قرر المخرج توم هوبر أن يعتمد على أصوات الممثلين الفعلية للغناء أثناء التصوير، فأبدع بعضهم وخاصة آن هاثاواي التي نالت جائزة أوسكار أفضل ممثلة مساعدة وفاجأت الجمهور بأدائها في أغنية I Dreamed a Dream. أما فيلم لا لا لاند الذي أنتج عام 2016 لم يستوحى من أحد عروض برودواي، بل تم عمله خصيصاً للشاشة الفضية ليقدم مخرجه ديميان شازيل رحلة سينمائية تذكرنا بالعصر الذهبي الذي عاشته الأفلام الغنائية في هوليوود، مقدماً ضمن أحد استعراضاته تحية سينمائية بصرية وموسيقية لأجمل الأعمال الغنائية في تاريخ السينما. لسه فاكر قلبي يديلك حنان، لسه فاكر. مين حنان يا خالي؟ مين حنان؟ فضحتنا. اسكت احسن. ليه؟ سيبه ياخد فرصته عشان ما يقولش ان احنا حاربناه. اصلا انا صوتي حلو، بس وجودكم ضيع احوالي الصوتيه. امال هتعمل ايه لما المكان ده يتملي بالناس؟ يتملي بالناس؟ لعبتي الناس. يا جماعة ليش نضيع وقت؟ لازم كل واحد فينا يحفظ أغنيته قبل بكرة. الله يسامحه اللي عطلنا بقى، اللي عطلنا. بمجرد أن نطقت السينما المصرية غنت. في عام 1932 أول عام تنطق فيه السينما المصرية شهدت العرض الأول للفيلم الغنائي أنشودة الفؤاد لتنال المطربة نادرة ببطولته السبق كأول مغنية سينمائية. أنا قلبي دليلي قال لي حتحبي دايما يحكي لي بصدق قلبي، أنا قلبي دالي كانت بطولة ليلى مراد الأولى مع عبد الوهاب في فيلم يحيى الحب عام 1938، لكنها انطلقت بعد ذلك في بطولتها المنفردة في أفلام غنائية حمل بعضها اسمها، ونجحت مع المطرب محمد فوزي في الجمع بين الغناء وخفة الظل في سلسلة أفلام أصبحت علامة في تاريخ السينما. ننسى هواكي ولا أقدر أحول عني، قلبي ومفتاحه دول ملك ايديك، ومساء وصباحه بيسألني عليك، قلبي ومفتاحه دول ملك ايديك. فريد الأطرش كان محطة مهمة في تشكيل تجربة الأفلام الغنائية العربية وتطورها من حيث الاستعراضات والأغاني وتقديم مساحة للممثلين الكوميديين ونجمات الاستعراض إلى جواره، لتزدهر الأربعينيات والخمسينيات بأفلام غنائية لمعت فيها نجومية أسمهان وصباح وشكوكو واسماعيل ياسين وغيرهم الكثير. مجربين الهوى العشق سره ايه، أهواك وأتمنى لو أنساك وأنسى روحي وياك، وإن ضاعت يبقى فداك لو تنساني وأنساك. استفاد عبد الحليم حافظ من كل التجارب التي سبقته وحقق نجاحاً كاسحاً في ساحة السينما الغنائية ب16 فيلماً. كلمة حب حلوة قلتها، طيري يا طيارة طيري يا ورق وخيطان، بدي ارجع بنت صغيرة على سطح الجيران.
انحسر انتشار الفيلم الغنائي في الستينات، خصوصا في النصف الثاني بسبب زحف الأفلام الاجتماعية والواقعية، لكن السينما العربية قدم فيها في هذه الفترة تجارب مميزة، مثل الأفلام الثلاثة التي قدمت فيروز كبطلة سينمائية. علموني هني علموني على حبك فتحوا لي عيوني. آيس كريم في ديسمبر، آيس كريم في جليد، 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 آيس كريم في ديسمبر. استطاع المخرج خيري بشارة أن يقدم شكلاً مغايراً للفيلم الغنائي في فيلم آيس كريم في جليم، الذي كان إعلاناً لثورة جيل جديد يرغب في تحقيق ذاته وتحدي الاحتكار والملل. كثرت الأغاني وأصبحت موجودة في كل الأفلام، لكن الأفلام الغنائية نفسها أصبحت نادرة. سنجد مثلا فيلم سيلينا عام 2009 للنجمة ميريام فارس والمخرج حاتم علي، في محاولة لاستعادة المسرحية الغنائية هالة والملك للسيدة فيروز. تفضلي تفضلي على قصر الملك. الولد علف ولد بس الولد ساب البلد والحل ده كان معتبر. وفي عام 2011 قدم أحمد عبد الله في فيلم ميكروفون شكلاً مختلفاً للغناء والموسيقى، رأينا فيه خالد أبو النجا وهو يكتشف عالماً غنائياً مختلفاً في شوارع اسكندرية، ليقدم الفيلم عدداً من فرق الغناء المستقل والمختلف لاقت رواجاً في السنوات التي أعقبت ثورة يناير. هذا ما قدمه أيضاً في عام 2015 فيلم على حلة عيني، الذي قدمت فيه ليلى بوزيد ببراعة حكاية عن فتاة تهوى الغناء وتحن للحرية، ليعبر هذا الفيلم من خلال هذه القصة عن طوق الشباب التونسي للحرية ومواجهتهم للقمع. هي حفلة أي حد يدخل كادر كده ويتكلم من غير استئذان؟ اتفضلي لو سمحتي، اتفضلي. وفي نفس العام قدم هاني أبو أسعد فيلم ذا آيدول الذي يحكي قصة المطرب الفلسطيني محمد عساف. وهلا بدنا ننتقل لابن غزة، ابن فلسطين، محمد عساف. ضيفنا اليوم سليل عائلة عريقة فنياً، عنده أعمال كتير مهمة على صعيد المسرح والسينما. معنا الشاعر والمؤلف الموسيقي والمسرحي الأستاذ غدر رحباني. هلا فيكي. بحلقتنا اليوم نحن عم نحكي عن الأعمال الغنائية. كيف بتشوف حضرتك الفيلم الغنائي إذا بدنا نعرفه من وجهة نظرك؟ في نوعين، في الفيلم الغنائي البحت الميوزيكال يلي مثل ماي فير ليدي، مثل هير، مثل لي ميزيرابل، مثل كتير 42 ستريت، ومثل أفلام بالعربي مثل خلي بالك من زوزو. وفي فيلم ذات قصة وفيها أغاني، هاي مش غنائي، يعني يتضمن أغاني. مثلا راح أعطيكي مثل تجربة الأخوان رحباني وفيروز، في 3 أفلام اللي نبيع الخواتم اللي فعلا هيدا ميوزيكال. أما سفر برلك وبنت الحارس هودي أفلام ذات قصة درامية يتخللها أغاني، ولكن هالأغاني مش مرات طالعة هيك ما لها طعمة، لا بتخدم النص. إذا بدنا نحكي أكثر عن تجربة فيلم سيلينا اللي حضرتك كتبته، خبرنا أكثر كيف بلشت بهذا العمل، كيف اشتغلت على السيناريو؟ سيلينا هو أصلاً مسرحية غنائية هلا والملك للأخوان رحباني، مثلتها فيروز وناصر شمس الدين بال67 تحديداً، ونادر القتاسي كان عم يحضر وصديق قديم للأخوان رحباني، كتير حب المسرحية وبالأخص حب مشهد الوجه الثاني، يعني المشهد التنكر. يعني مثلا بمشهد بيقول له وصفوا لي اياها، بده يتجوز، انا قاعد مش مجوز صار عمره 50 سنة، بيقولوا له مشيتها لفتة لفتة، يعني مكتوبينها والأخوان رحباني كاتبينهم. نحن جينا عملناهم بالفيلم نصهم حكي نصهم غنى. يا عراف الأميرة مشيتها نقلي نقلي، لفتتها نبلي نبلي، حبها زهر ونار، حمل العيد وطار، يا ملكنا لو شفتها بتكتب على حبها الأشعار.
انت حضرتك لما بتكتب سيناريو لفيلم غنائي المخرج بيغير فيه طبيعي. طب قديش بيكون عنده حرية انه يغير؟ ما في شك انه بالنهايه الفيلم سيكون باسم المخرج. بعطيكي مثلين صاروا معنا. اول مثل يلي هو بيع الخواتم مع المخرج الكبير يوسف شاهين، وبنفس الوقت مع الاخوين رحباني وفيروز. لما قعدوا على طاوله سوا ثلاثتهم قال لهم يوسف بدكم تسردوا القصه مثل ما المسرحيه فيكم، ولا بدكم تسردوها لانه اللغه السينمائيه كليا مختلفه عن المسرح. لذلك قالوا له لا بدنا نعملها مثل ما انت بتشوفها. قال لهم خبروا القصه بس بدنا نغير. غيروا بالموسيقى بالتوزيع مش بالموسيقى كتأليف، غيروا بالحوارات. إذا بدك تختار لنا مشهد من قلب فيلم سيلينا حضرتك كتبته وكنت مبسوط فيه كتير وما لقيته نفس الشيء على الشاشة. في مقاطع كتير، مثلا أنا كنت حاطط إنه في الأعمدة الكهرباء بينزلوا عنا الراقصين، القطط البسينات بيكونوا عم بيقولوا نحن بسينات بنحب نغرمش على البرديات وبالليل نعربش. كنا عاملين كتبت انه بتنزل ستاره كبيره مخمل وبينزلوا عنا الرقصات. صعب مش هين، صعب كان بده كوريغرافي صعبه، يمكن لعدم مقدره المصمم او من الناحيه الانتاجيه. يعني هيدا المشهد انا يعني مش انه فوجئت فيه بس اقل من ما كان مرسوم على الورق او ما مكتوب على الورق. يعني شوفي لما بدك تكتبي انت نص، اذا قدرت بتكتبي شيء على الورق مش بالضروره يتنفذ على ارض الواقع. وهي بتصير. يعني انا اذا كانت السيناريو 75% مثل ما هو موجود على الورق بقول كتر خير الله كثير منيح. طب بدنا نحكي اكثر عن الصعوبات اللي بتكون موجوده بالفيلم الغنائي. ما في شك انه الفيلم الغنائي يتطلب اذا كان في رقص واذا كان في غنى واذا في حوارات، اول شيء يتطلب صوت جميل، لانه انت عم بتوصلي قصه عبر الصوت عبر الغنى. عندك مشكله الرقص والتصاميم، وعندك مشكله الثياب يعني تصميم الملابس. ولكن النقطه الاضعف بالافلام الغنائيه هو الكاست. يعني الممثل لازم يكون مغني، يعني مثل الأوبرا. بطلب من المنتجين من المخرجين من كتاب السيناريو، وعندنا كثير بالعالم كله العربي ينتجوا. شكرا كثير على هذه المقابلة أستاذ خالد. الله يخليكي، شكرا لك لمشاهدين الجزيرة. شكرا. ذكرت وكالة الأنباء العالمية عن وكالة ناسا الفضائية الدولية بتعرض أجزاء من أوروبا الشمالية لرياح قوية شرقية غير موسمية بسبب انحباس الموجات الحرارية الآتية من الشمس إلى الكرة الأرضية، رعد وبرق وأمطار صيفية. وفي ختام الخبر زوابع رملية. وأفاد مصدر الأرصاد الجوية المسؤول بتغير مفاجئ في المناخ والفصول واختفاء الخريف والربيع في الحقول بين الشتاء والصيف لسبب مجهول. نطالب الجميع بالاطمئنان والهدوء فالشتاء آت والأوضاع ستسوء. حتى لو فشلت التجربة هنا في قاعة الاجتماعات أو لدى المشاهد، سنبقى مستعدين للاستماع إلى أغاني الأفلام وهي تروي الكثير عن أحلامنا وأحباطاتنا وكوارثنا أيضاً. سيبقى الفيلم الغنائي نوعاً سينمائياً نفتقده ونحن إليه ونفرح حين نراه متوهجاً على شاشة السينما. أنا ريتا خان وهذا برنامج عن السينما. إلى اللقاء.